ولمزيد من التفاصيل ينضم إلينا عبر الهاتف مراسل الإخبارية من جدة عبد الله الخريجي. أهلا بك عبد الله. إذا ما هي آخر التفاصيل أو المعلومات لديك حول هذه الحادثة؟ في البداية مساء الخير عليك وعلى مشاهدي القناة الإخبارية. بالفعل كما تقرر اليوم حدث في مساء هذا اليوم الساعة 8 بتوقيت المملكة وفي يوم الاثنين 5 من رمضان. نعم. أن كانت طائرة من نوع إيرباص 330 وهي رحلة مجدولة للخطوط السعودية من المدينة المنورة إلى دكة في دولة بنغلاديش. حصل هناك خلل في النظام الهيدروليكي للعجلات الأمامية للطائرة، اضطر من خلالها الطيارون الى التوجه الى مطار الملك عبد العزيز بجده بعد اكتشاف هذا الخلل، ولكن ما ان وصلوا الى مطار الملك عبد العزيز الا ان اكتشفوا انه لا يمكن الهبوط وتعذر انزال العجلات الاماميه، فاضطروا الى اتخاذ الاجراءات اللازمه بالتنسيق مع الجهات المعنيه والمختصه في مطار الملك عبد العزيز واخذ التدابير للهبوط بطريقه سليمه وطريقه تضمن سلامه ركاب هذه الطائره. بالفعل نعم. ركاب هذه الطائره الذين وصل عددهم الى 141 فرد تم انقاذهم بسلام وتم المتابعه معهم وجدوله رحلاتهم ليذهبوا الى الرحله القادمه باذن الله بكل سلام. تمت مباشره هذه الحاله بالتنسيق مع الجهات المعنيه في مطار الملك عبد العزيز وايضا مع الخطوط السعوديه واجلاء هذا الضيوف وانزالهم بطريقه سليمه تضمن لهم بعد عون الله. الجدير بالذكر انه الكفاءه بعد توفيق الله لقائد هذه الطائره الذي استطاع بالخبره ان انزال هذه الطائره بطريقه سليمه ووصول هؤلاء الركاب الى بر الامان بطريقه منظمه، وهذا يرجع الى الكفاءه العاليه لهذا الطيار والجهات المعنيه التي باشرت هذه العمليه بطريقه ضمنت بعد توفيق الله نزول هذه الطائره من دون وجود اي حوادث ووجود اي اصابات. الحمد لله. عبد الله، فيما يتعلق ايضا بالرحلات المجدوله الاخرى في المطار، هل تاثرت بسبب هذه الحادثه؟ ان كان لديك معلومات في هذا الجانب. اي الجدير بالذكر انه هذه الطائره كانت نزولها اضطراري لمطار الملك عبد العزيز، لكن تم التعامل مع هؤلاء الركاب بتوفير رحله بديله، العمل على توفير رحله بديله والعمل على توفير وجبات وتوفير الراحه لهم للوصول الى رحلات بديله تضمن ذهابهم الى الوجهه القادمه باذن الله بكل سلاسه باذن الله. شكرا لك مراسل الاخباريه من جده عبد الله الخريجي.